كولر يجهز 3 لاعبين لمواجهة الهلال السوداني، منهم الصفقة الجديدة. إليكم التفاصيل. بدأ السويسري مارسيل كولر المدير الفني للفريق الأول لكرة القدم بالنادي الأهلي في تجهيز بدائل اللاعبين الذين سيغيبون عن موقعة الهلال السوداني في إطار مباريات دور المجموعات لبطولة دوري أبطال إفريقيا، حيث يغيب الثنائي خالد عبد الفتاح ومحمد عبد المنعم بسبب الإيقاف، بجانب غموض موقف عمرو السولية الذي يعاني من إصابة في السمانة. ويجهز المدير الفني الثلاثي ياسر إبراهيم وأحمد القندوسي، حيث سيعود الأول لقلب الدفاع بجوار محمود متولي، فيما الأقرب سيكون أحمد القندوسي الوافد الجديد للفريق للمشاركة بديلا لعمرو السولية، في الوقت الذي سيعود محمد هاني لمركز الظهير الأيمن. ويسعى مارسيل كولر لتجهيز جميع لاعبيه لتحقيق بداية قوية في دور المجموعات الإفريقي لاستعادة اللقب الإفريقي الغائب في النسخة الأخيرة. ويغيب محمد عبد المنعم وخالد عبد الفتاح بسبب الإيقاف، حيث حصل الأول على إنذار ثاني في مباراة فلامينجو البرازيلي، بينما تعرض عبد الفتاح للطرد في نفس المباراة. وفي الوقت الذي ما زال عمرو السولية مستمر في تنفيذ برنامجه العلاجي والتدريبي على مدى الأيام المقبلة، ولم يتحدد موقفه النهائي. ويواجه الأهلي فريق الهلال السوداني يوم 18 فبراير الحالي ضمن منافسات دور المجموعات بدوري أبطال إفريقيا. شاركونا برأيكم في التعليقات. وإلى هنا تنتهي حلقتنا، ونلقاكم بإذن الله في حلقات قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.